ضمن إجراءات مواجهة فيروس كورونا الذي يجتاح مدنا صينية، أقلعت طائرة على متنها 71 مسافرا من بينهم الطلبة الأردنيون في مدينة ووهان إلى العاصمة الأردنية عمان. الطائرة التي أقلعت ظهر اليوم وستهبط في مطار الملك علياء الدولي في حوالي الساعة 2:30 من فجر يوم غد السبت، حيث تستغرق مدة الرحلة 11 ساعة ونصف بحسب ما أعلنت الملكية الأردنية. هذا وكانت السلطات الصحية الصينية قد أجرت فحصا طبيا احترازيا للمواطنين الأردنيين في مطار ووهان قبيل إخلائهم، فيما يتواجد على متن الطائرة أيضا طاقم طبي أردني كان قد رافق الرحلة المغادرة من عمان. بدوره أكد الناطق باسم وزارة الخارجية وشؤون المغتربين السفير ضيف الله الفايز أن فريقا متخصصا عمل على تعقيم دقيق وكامل للطائرة قبل توجهها إلى الصين، مشيرا إلى أنه سيتم عمل إجراءات وقائية في مطار الملكة علياء حال وصول الطائرة، ليتم وضع العائدين في الحجر الصحي بشكل كامل بعد عودتهم إلى الأردن. من جهتها أكدت مصادر لرؤية أن شركة تعقيم خاصة تولت مهمة تعقيم الطائرة التي أرسلتها الملكية الأردنية للصين لإجلاء الأردنيين والعرب من مدينة ووهان، حيث سيتم إجراء عمليات تعقيم جديدة لها حال عودتها إلى الأردن.